دي كانت اخبارنا. انتوا عارفين طبعا الفرق اللي تأهلت: المغرب المنظمة، بوركينا فاسو، الكاميرون، الجزائر، الكونغو الديمقراطية، السنغال، مصر، أنجولا، غينيا الاستوائية، كوت ديفوار، الجابون، أوغندا، جنوب أفريقيا، تونس، نيجيريا، زيمبابوي، زامبيا، مالي، جزر القمر، بنين، تنزانيا، بوتسوانا، موزمبيق، وأخيرا السودان. السودان كان زمان كده أمير الشعراء أحمد شوقي قال: فمصر الرياض وسودانها، عيون الرياض وخلجانها، وهو وما هو ماء ولكنه وريد الحياة وشريانها. طبعا شعب واحد وهنفضل شعب واحد، كل العرب أشقائنا والأفارقة حبايبنا، لكن السودان مكان خاص جدا جدا في القلب. السودان ميتنا واحدة، واسألوا النيل العظيم، أرضنا واحدة، عشنا كده. فرحتنا بتأهل السودان ملهاش حد. امبارح السودان الشقيق صعدت للمرة العاشرة في تاريخها لنهائيات كأس الأمم الأفريقية 2025 التي ستقام في المغرب الشقيق بإذن الله. وبعد غياب دام 13 سنة من 2012 استطاع رجالة المنتخب السوداني بقيادة الغاني كواسي أبيا تحقيق الحلم. كل التحية والتقدير لنجوم المنتخب السوداني، بداية من حارس المرمى محمد المصطفى، مرورا بأحمد طبنجة، عبد الرحمن كوكو، رمضان عجب، وولي الدين خضر، عبد الرؤوف يعقوب، أبو بكر عيسى، وغيرهم وغيرهم اللي رجعونا لزمن نصر الدين عباس الهداف التاريخي لمنتخب السودان ب 27 هدف، وللنجم هيثم مصطفى الأكثر مشاركات دولية ب 99 مباراة. كل التحية والتقدير وأجمل التهاني لوزيرة الشباب والرياضة السودانية هزار عبد الرسول، ورئيس الاتحاد الكرة السوداني الأستاذ معتصم جعفر، والتحية والتهاني القلبية لكل شقيق سوداني. ودايما هتفضل السودان حارسة النيل، السودان اللي كتب لها أمير الشعراء أحمد شوقي، ولحن الصنباطي، وغنت الست عشان خاطرها سنة 1954. السودان حاملة اللقب نسخة 1970 ووصيفة نسخة 59 و63 وبرونزية نسخة 57. السودان اللي متصدرة مجموعتها في تصفيات كأس العالم بعد 4 جولات ب10 نقاط، ومتخطية السنغال والكونغو وتوجو وجنوب السودان، اللي ياما قدمت للكرة الأفريقية والعربية واحد من أشهر دربيات المنطقة، الهلال والمريخ، أو المريخ والهلال عشان ما حدش يزعل. فرحتي شخصيا وفرحتنا كمصريين بصعود السودان هي نفس فرحتنا بمصر. مش هقول السودان بلدنا التاني، لأ، السودان هي قلبنا اللي في الجنوب. يا رب دايما فرحانين، دايما منتصرين، ودايما وادي النيل إيد واحدة، مصري وسوداني، سوداني أو مصري، مفيش فرق، شعب واحد أصيل، تاريخه في المحبة قديم، دايما بيجمعنا النيل ويشهد على كل عظيم.